اهلا وسهلا، مرحبا بكم من اي بلد كتدعموا كتشاركوا هذه القناه. شكرا لكم بدون استثناء، الله يخليكم دائما. ما تنسوش شاهدوا القناه الجديده تابع باب كندا، الا وهي كندا والعالم. فيها معلومات وفيها برامج خاصه بالمهاجرين، مشاكل وبزاف الامور مهمه. شاهدوها وما تنسوش اعجاب والاشتراك. شكرا لكم. كيف لاحظتوا غادي نكملوا في المشوار ديال الطرق القانونيه والمشروعه الهجرة إلى كندا. الناس اللي ما شافوش هاد الحلقات أول مرة كيشوفوا هاد الحلقات ديال باب كندا، الله يخليكم رجعوا الحلقات السابقة، ضروري مهم جدا. خصكم تسجلوا. الناس اللي فيهم الشروط وعندهم هاد الرغبة يتسجلوا في ديستيناسيون كندا افون لو 15 فيفري، قبل 15 فيفري. راه باب من أبواب الدخول إلى كندا مجانا وسريعا وبطريقه قانونيه. يعني الناس اللي باغيين عندهم يحصلوا على عقود عمل، دي بروميس دومبلوا، دي زوفر دومبلوا، هذه هي الفرصه. ديستيناسيون كندا مهمه جدا. اليوم غادي نتكلم لكم على واحد المقاطعه تكلمت عليها كنظن 3 المرات ولا جوج. مقاطعه جميله فيها افاق كثيره، فيها فرص كثيره. تقول لي علاش فيها هذه الفرص؟ لان ما فيهاش المهاجرون بكثره. دائما العقليه ديال المهاجرون كيركزوا اما على كيباك اونتاريو، كيخليو المقاطعات الاخرين. هذه المقاطعه كبيره وكتعرف نقص. كيف قلت انا دائما في لو برينسيپ ديالي، يعني في المبدا ديالي، ليميغراسيون هنا في كندا سي اون اوبليغاسيون، سي با ان شوا. راه ماشي اختيار، ضروره للبقاء. دائما كنقولها وعارف اش كنقول. هذه المقاطعه كتعتبر من اجمل المقاطعات من ناحيه الطبيعه. هي علاش ما كيمشيوش لها المهاجرون بالاكثر، ولكن هذه السنوات الاخيره بداو كيمشيو لها لانها كتدخل اكثر من كيباك واونتاريو. دائما النصيحه ديالي الناس اللي شويه لي ميسيي سيمي سبيسياليزي، ميتي سبيسياليزي وكفاءات شويه متوسطه، خرجوا على كيباك. كيباك صعيبه، ماشي بديك المنطق ديال صعيبه يعني تعجيزيه، نو. هي ملي كتقارنها بمقاطعات بحال هذه المقاطعه اللي تكلمت عليها ومقاطعات اخرين، شروطها اسهل. يعني سوبليس، كيفاش غادي نقولوا، كاين واحد التسهيلات حتى في وزاره الهجره ديالهم لي زاجون. لان بس لي زاجون ديميغراسيون ديال هاد المقاطعات هو اللي كيخرج وكيدير لك الايقاع وكيدير لك الزياره الاستكشافيه وكيعمل معاك اون اونتروفي. ما كتعملش في كيباك. هادي اجون ديميغراسيون في كيباك ما كيخرجوش جامي. اونتاريو ما كيخرجش، كيبقى في المكتب ديالو. هادو كيخرجوا سور لو تيران، يعني كيمشي كيتلاقى مع الناس مع في هاد المقاطعات وكيعمل معاهم دي زونتروفي وكيشوف كيقدر يابروفي، يقبل لك ما يقبلش. بون ديجا انهم مني هما كيديروا هاد الخطوه الا راه كاينه ضروره. علاش ما كيعملوهاش في كيباك ولا في اونتاريو؟ جامي دي جامي. هادي باليقين. ندخلوا لهاد المقاطعه فيها شروط، اسمحوا لي قبل باش نتفاهموا. كاينين ايفينمون دو ريكروتمون انترناسيونال افنيير جايين، خاصكم تسجلوا قبل تاريخ كنظن لو 1 مارس، قبل 1 مارس. جوج شروط خصكم تعرفوهم الله يخليكم باش تعرفوا اش كتعملوا. اولا هذه كتخاطب في هاد لي زيفينمون، في هاد الاستقطاب غادي نقولوا بالعربيه، ولا هاد الصالون تشغيل المهاجرون ولا الاستقطاب ديالهم. كتفيزي كتخاطب جوج الناس، ماشي جوج الناس، شرط واحد. خصو يكون عندك ان بروفيل دونتري اكسبريس. يعني الناس اللي كيسمعوا متابعين الحلقات ديالي مرحبا بكم. عندك اونتري اكسبريس بروفيل كاين عندك لو نيميرو دو ريفيرونس. كنظن كتعرفوا واش كنتكلم. اي واحد ممكن، انا كنصحك قدم في هذه المقاطعه، احسن لك ما تقدم في اونتاريو كيباك بصراحه. هذا الشرط. يعني الناس اللي ما عندهمش هذا النيميرو دو ريفيرونس، النيميرو ديال بروفيل دونتري اكسبريس، ما يمكنش لك تسجل في هذا ليفينمون هذه، في هذا كيفاش غادي نقولوا بالعربيه الملتقى ولا المنتدى ديال استقطاب ريكروتمون ديال التشغيل. ريكروتي سي شغاله، يشغلوا تشغيل عالمي قادم. خصك تسجل في 1 مارس. هذا هو الشرط الاول الله يخليكم باش تعرفوا واش كنعملوا. ثانيا هاد ليفينمون ما كيخاطبش جميع الدول، كيخاطب دول سبيسيفيك. انا كنشكر جميع الناس اللي كيتابعوا الحلقات ديالي من اي دوله، كنشوفهم وكنعرفهم
لي ستاتيستيك كنعرف ملي كيتابعوا كاينين دول كثيره ممكن نسجلوا في هذه. دول المغرب العربي باش نكون معكم صريح لا اظن ذلك، كيف عادتوا مني الصراحه والصدق، يعني ماشي الكلام من اجل الكلام. انا لاحظت شي وحدين خرجوا بهذه الامور هذه مؤخرا، كيقول الناس سجلوا نفسكم، ولكن هي في المغرب العربي راه ما كايناش. هذه كيتسمى معلومه خاطئه. الانسان خصو يكون صادق وفاهم، وربما ما عملهاش بدون بصدق النيه، ما فاهمش وعملها بدون قصد وما قراش داكشي وما فهموش، الله اعلم. انا لا ما كنحاسب حتى حد، ولكن خص الانسان يتاكد من المعلومه قبل ما يقولها. اظن المغرب العربي ما كاينش فيها، يعني نتوما المغرب العربي ما كايناش. دول اخرى غادي تشوفوها معايا. ندخلوا الموضوع مباشره الله يخليكم. انا في مقاطعه نوفو برونزويك تكلمت عليها وكاينه حلقات خاصه بها. ايفينمون دو ريكريتمون انترناسيونال افنير، هادشي غادي تشوفوا. ايفينمون هادي هادو مكسيكو تغلقات اون لين، قلناها في 2020 باش يعطوك زياره استكشافيه الا كنتو كتعقلوا على الحلقات. كنت كنتمنى ان الناس راه تسجلوا، كاينين متابعين ديال الحلقات ديالي رجعوا ليهم. تغلقات لازيد سود ما كتهم الناس، يعني الناس اللي في اسيا الشرقيه فيرمي. اللي كيهمني لوكران، نيدرلاند، يو كي، لانجلتير، لو يونايتد كينغدوم اوف كينغدوم، كندا. الناس اللي في كندا وما عندهمش دي ستاتيو، يعني انت ايتيديون مرافق، ما عندكش ان ستاتيو دو ريزيدون بيرمانون تو كور، يعني ما عندكش اقامه دائمه تسجل فيها. لوكران، الامارات العربيه، افريقيا الغربيه، لافريك دو الويست، نيجيريا، لافريك دو سود، الارجنتين، برازيل، شيلي اي كولومبي. بالنسبه الدوله العربيه الوحيده اللي كاينه هنا الامارات العربيه. والناس اللي متواجدين في هذه الدول كيسموها الحلقات، مرحبا بكم، كيتواجدوا هنا في هذه الدول هذه ممكن تسجلوا. ها هي سانسكرير. اوكي، غادي ناخذوا كمثال باش تفهموا. غادي ناخذوا الامارات العربيه، وكنظن راه كاين متابعين ديالي في دبي وفي الخليج. حتى الناس اللي في الخليج راه ممكن تسجلوا، كنتي في قطر ولا كنتي في اي دوله في الخليج تسجل، ماشي مشكله. عندكم الحدود مفتوحه كنظن الان، الا كان شي حاجه راك ممكن تنقل مباشره للامارات. Deux dates pour couvrir les régions suivantes. Le 26 mars 2021 الامارات العربيه. date limite d'inscription قبل 1 مارس. l'Afrique de l'Ouest, Nigeria, l'Afrique du Sud حتى هي 1 مارس. نتفاهموا، هذه سي با اون انفيتاسيون غادي تعمر هذه الاستماره. لا تقبل البروفيل ديالك صافي دير راه بدايه موفقه، سي ان بون ديبي كيفاش كنقولوا، يعني عندك دي زافونتاج. غادي تلقى دعوه باش تحضر لهذا الملتقى. سي با اون انفيتاسيون بحال اللي كنتكلموا عليها دعوه لزياره المقاطعه، نو، دعوه باش تحضر هذا الملتقى ديال التشغيل ديال هذه المقاطعه. ديجا سي ان بون ديبي. الناس اللي ما غاديش يتوصلوا بانفيتاسيون صافي دير سا مارش با البروفيل ديالك، فو غيسيي بلو تار في شي مكان اخر. كنتمنى لكم التوفيق. ها هم المهن كلها اللي مطلوبه، كلشي les ingénieurs, programmeurs, ingénieurs, concepteurs, technologues, techniciens, enseignants, اساتذه، المربيين، المربيات، الناس ديال الطولوري، هادو اللي كيعملوا في الطولوري، كيعملوا في هاد لي ريباراتور ديال الكاروسري، يعني التلحيم كلشي. سبيسياليست دي فون تكنيك، الناس اللي كيبيعوا البياس، يعني الناس كيبيعوا لي ديتاي، كيبيعوا البائع هاد لي بياس ديتاشي، كيبيعوا هاد المواد الفلاحيه، الالات الفلاحيه، كلشي هادشي. كويزيني، كويزينيير دائما، بولونجي ها هي حتى هم، سيرفيون، سيرفيس نيتواياج يعني النظافه وداكشي، ميكانيسيان، كلهم هادو مهن مطلوبه. غادي تكليكيو عليهم ودخلوا تشوفوا شناهم. المهم عندي خصك تسجل الا كنتي في دوله من هاد الدول هادي. شنو ها هي باش نتفاهموا الله يخليكم. شوفوا معايا مزيان، راه قايلين قالوها هنا. Une fois inscrit, vous recevrez un courriel confirmant que nous avons bien reçu votre information. Ce n'est pas une invitation. Seules les personnes sélectionnées recevront une invitation à participer. هذه هي
دعوه للمشاركه في هذه الملتقى، حتى هذه المقاطعه اش كيقولوا كيركزوا عليها. عندهم واحد البروغرام تكلمت عليه، برنامج خاص، رجعوا ليه في الحلقات السابقه ديالي، راه باقي مفتوح. لا عملتي كدير تقديم على دعوه لزياره هذه المقاطعه، لا قبلوا البروفيل ديالك كيعطوك واحد لا لاتر راني شرحتها دابوي دعم بها، كتمشي للسفاره كيعطوك فيزا وكتجي تشوف المقاطعه، وكيعملوا معاك مقابله مع لاجون ديميغراسيون، وكيعطوك اقامه دائمه لا قبلوك. يعني ملي كيديروا معاك الاجراء مادام كيصيفطوا لك لا لاتر وقبلوك، راه ديجا 90% مقبول. هذه راه كاين برنامج خاص بها، يعني ماشي هو هذا البرنامج هذا، هذه باش تشارك في التشغيل. تفاهموا؟ هنا اي حاجه كتشوفوا فيها النجمه اوبليغاتوار اجباري خصكم تعمروها. برينون، لو نون، اسم شخصي، اسم عائلي، الكوريال، كونفيرمي فوت نيميرو دو بروفيل دونتري كنديان فيدرال، خصو يكون عندك. يعني هاد الناس اللي فيهم بوليتيك خصك دير وي اي اغري ان ضروري سويفون، وكتكمل تكمل المعلومات ديالك حتى تدخل السي في ديالك، تدخل لا ليتر ديالك، تدخل كل شيء عليك، لا جميع المعلومات، يعني الكفاءات ديالك، الدبلومات ديالك، الشواهد ديالك، اللغه، كل شيء، وتكمل كتصيفطها اسرع ما يمكن. الناس اللي فيهم هاد الشروط، هي نوفو برونزويك، غنخلي لكم الرابط ديالها، الله يخليكم. الناس اللي فيهم الشروط تقدموا، راه كندا كيف كنقول دائما 2021، شوفوا كيفاش كثروا البرامج، كلشي البرامج كيتفتحوا، واخا حنا في زمان كورونا هما كيتفتحوا. كنتمنى لكم التوفيق دائما، ما تنساوش لايكو، دعموا القناه، شكرا لكم، ودائما بالجديد بمصادر موثوقه والمؤكده. الى اللقاء.